الغزالة رايقة ما الناس الحلوة فايقة. واللون لعن الله الناتفة والمنتوف. العمى يعني هي لعنة double، ما أنا الناتفة والمنتوف. هات لشوف خيو، شو إلك بذمتنا مصاري؟ قول. على أساس ما بتعرف. بعرف إنه بدك مني 110,000، فهلا رح أعطيك 100 تكون راعيتني ب 10,000. حبيبي وأنت الصادق، اللي معك 120,000، بس أنت مراعي حالك بحالك وحاسبهم 110. ولا قسما بالله الحشيش اللي عم تاخده مضروب، ما في واحد بحشش مثلك بضل صحيان. شو بدك تسوي؟ حتى الحشيش صاروا يغشوه، ما ضل بالعالم ضمير يا علاء. لا والله. شو شكله العز مواتيك وفايت فوقتك. هلا بدك تصدق لي هداك ذكر النحل؟ حبيبي اهلي باعوا لهم كم طن حطب وانا جمركتهم. طيب ما بتشيل منهم مصروف إلك؟ اذا اعتزت بدي اياه منك. علوقة عيونه. لك أنا بكرة عيد ميلادي. بتعرف أنا بحياته ما حدا عمل لي عيد ميلاد. لا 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 يا باطل عليك يا رفيقي، من بكره بنسعى لك بقالب جاتو وميدالية ام ال200 ولا يهمك. لك لا عن جد اعملوا لي حفلة، لا تكونوا أندال، أحسن ما نلعكم برا البيت. ها حبيبي كلك ذوق، خلص بكره من كل بد نعمل لك party. لك بتعرف شو عم اقول لحالي؟ عجزت. بايخة هيك الحفلة، نحن الثلاثة أساساً كل يوم خلقتنا بخلقة بعض. ايه خلص بكره بنعزم دانيال وأصبح. حلو حلو حلو. شو بك ولا؟ دانيال محترم. ايه على راسي، ما حكينا شيء. شو رأيك نعزم شمس وهي أختها؟ شو كان اسمها؟ شو كان اسمها؟ يا الله شو كان اسمها أختها؟ شو كان اسمها؟ ليك ولا علاء بلعنوا لأبوك عن جد الجد. ها؟ لك شو بك يا زلمة، ليش استنفرت؟ خلص اسمها ريم، ايه لعيونك بنعزمها، ليش لا؟ اقسم بالله إذا بكره بتقعد بالسهرة تتخوت أو تلطش حكي. أنا بدي لطش حكي؟ ولو يا زلمة أنت أبو اللول، أصلاً اسمها نسيانه. لك نتن نتن وسفيه سفيه يا الصبي. من بعدك bro. ريم الفلا.